نديرو انا الميكرو تاعي خسر، عندها شهرين من اللي خسر، وانا بالميكرو تاعي ناكتيفي النجوم في الفيسبوك. ايا كي خسر الميكرو تاعي قلت له ما خدمة لي، قال لي ما يتخدمش. ايا رحت ثم رحت جبت iPad ب 1000 اورو. زعما كون نقول لك خديرو روح جيب لي iPad 1000 اورو، تروح تجيبها لي tout de suite؟ هي par exemple انت par exemple زعما كنتي خدامه في خدمه، زعما à travers ال iPad تاعك تدخلي درهم، تقولي خديرو voilà خاصني iPad، نعرف بلي كي تخدمي به راه ماشي iPad، انا هو راه problème. يجيب لي iPad. طيحي في راجل iPad يشريه لك بالخدمة ولا بلا خدمه. oui، بدات تسخن الحالة بعد حوس على مين طيحي في راجل iPad يشريه لك يشروك مسحقه ولا ماشي مسحقه. ما كاين، انا نعرف شي رجاله يديروا plaisir نساهم، قال عمري هاك جبت لك iPad، عمري خرج التليفون تاعي 15 plus ولا ماش عارف Pro Max، قالوا نشري Pro Max تالي. كاين اللي يبغي يشوف مرتو لابسه مليح، تاكل مليح، عندها صوالح، التليفون تاعها تالي، في دارها نقية. كاين اللي رجاله اللي يبغي يشوف مرتو كيما هكا. انا كاين نعرف هادين هكا صحابي ولا والله داير مرتو الدنيا دنيتين. des fois قسما بالله هو عنده تليفون تاع القفله وهي عندها Pro Max تالي، والله لا عندها Pro Max تالي. كاين شوفي كان مطيح في واحد راجل، انا des fois كنت نشوفها في با، والله des fois تحسي بلي ما عندوش كسوه، يشريها خطره في العام، بصح ما كل سمانه عندها بدعيه، كل سمانه بدعيه، شامبو منا وبا. des fois كسوه survêtement يشريها خطره في العام، خطره في العامين، بصح ما كل سمانه عندها بدعيه، عندها شامبو، عندها منا، عندها منا. إيه des fois الراجل يساكريفي على جال ولادو وعلى جال مرتو وعلى جال دارو. راكي حاسب احنا من نخدمو باش حنايا باش نعيشو لا جنسات، احنا نخدمو على جال دارنا وعلى جال ولادنا وعلى جال المسؤولية تاعنا. هذا ما كان. انا ما هنا في الغربه، انا نخدمو باش نعيشو حنا، انا نخدمو باش والدينا يعيشو. احنا من جينا الغربة وحنا صغار، حنا نخدمو هنا باش والدينا يعيشوا. عرفت جينا هذاك الشعر. انت بين دبي، انت بين دبي، دبي انت بين دبي. واللي ما عنده.